جونسون، جيرون بياخذ اول attempt عن 3 points وبيسجل لبيروت جيرون جونسون. والعراجي المرة هو يلي عم يدافع على المزر الرستم، بيحاول يرد بنفس الطريقة من برا للرستم. الرستم بيقرر ياخذ شوطه على مايك وبيسجل الي رستم. كريم عز الدين لبرا للرستم، بياخذ ال attempt الرستم عاد ما يكون بال open shot عم بيكون مرتاح. كان عم يحتل المركز الرابع وكان ايضا عم يوصل على ال semi final بالوقت يلي جيرون جونسون غالبا متسرع على ارض الملعب، وهالامر بيكلف فريقه، وهالمرة عم بيكلفه بالتاكيد 3 نقاط. مايك افيبرا لهايك من جديد، هايك بال open shot، يا هايك يا هايك شو بدك يا هايك. بظل توقف النشاط المحلي ممتاز جدا انه يكونوا اللاعبين عندهم احساس وشعور المباريات، والعراقجي unstoppable. داريان تاونز ما معقول، ما معقول كيف شافوا لداريان تاونز.